بالنسبة إلى التمرين رقم 10 لدينا مترشحين اثنين من أجل الانتخابات، المترشح A والمترشح B. صبر آراء أعطى الفوز للمترشح A بنسبة 55% ضد نسبة مصوتين لصالح المترشح B تقدر ب 45%. نفرض أن طول العينة يقدر ب 250 فرد. يطلب منا بناء مجال الثقة من أجل نسبة المصوتين الحقيقية للمترشح ألف عند عتبة المخاطرة 5%. في السؤال الثاني يطلب منا كم يكون هذا المجال إذا كان طول العينة 1000 شخص. لنبدأ بتلخيص المعطيات. هذا التمرين هو تمرين خاص بالنسب، مجالات الثقة في حالات النسب. لاحظوا معي، في المجتمع الإحصائي المكون من جميع الناخبين نسبة المصوتين لألف هي PA مجهولة، ونسبة المصوتين لB مجهولة كذلك. قمنا باختيار عينة عشوائية. في العينة العشوائية وجدنا أن نسبة المصوتين B شابو داخل العينة لصالح المترشح A هو 55%، ونسبة المصوتين BB شابو لصالح المترشح B داخل العينة هي 45%. إذن الاستقراء الإحصائي يسمح لنا بتعميم نتائج الجزء على الكل. سي الاستقراء الإحصائي. إذن PA c'est le pourcentage des votants pour A dans toute. هذا هو نسبة المصوتين الحقيقيين لصالح المترشح A على مستوى المجتمع الإحصائي بأكمله. C'est le pourcentage des votants pour A dans la population statistique. وهذا مجهول لا نعرفه. كذلك PB هو نسبة المصوتين لصالح المترشح B في المجتمع الإحصائي، كذلك هي نسبة مجهولة. PA شابو هي نسبة المصوتين لصالح A dans l'échantillon وتساوي 55%. أما PB شابو فهي نسبة المصوتين لصالح المترشح B وهنا لصالح المترشح A المترشح B داخل العينة ويساوي 45%. إذن ال PA شابو يلعب دور X بار، PA يلعب دور N. هذه قيمة تقريبية لهذه. لننتقل الآن إلى أسئلة التمرين. في السؤال الأول يطلب منا تعيين مجال الثقة لنسبة المصوتين الحقيقيين لصالح المترشح A عند عتبة المخاطرة لما يتكلم عن العتبة يقصد بها ألفا تساوي 5%. ألفا على 2 هي
0.025. لنبدأ بالعبارة النظرية. مجال الثقة IPA لPLA ماذا يساوي؟ يساوي PLA شابو زائد ناقص U ألفا على 2 ضرب جذر PA شابو في 1 ناقص PA شابو في البسط، أما في المقام فهو الجذر أن. هذا في الحقيقة يشبه كثير لمجال الثقة في حالة لا موين أو المتوسط. إن يساوي إكس بار، القانون الطبيعي الذي لا يتغير ولا يتم استبداله بقانون ستودنت أبدا، وهذا هنا يمثل سيجما. حقيقة هذا هو المتوسط في حالة قانون برنولي للتجارب ثنائية المخرج مثل بيل فاز صحيح خاطئ المترشح A المترشح B. كذلك هذه هي القيمة التقريبية للمتوسط X بار PA شابو، وهذا هو سيجما في حالة قانون برنولي. هي نفس العبارة ولكن نغيرها، عوض استعمال إكس بار والسيجما نستعمل PA شابو في ضرب 1 ناقص PA شابو تحت الجذر. وكذلك هنا نستعمل دائما القانون الطبيعي، لا نستعمل on utilise que U ألفا على 2. لنذهب الآن إلى تفسير عناصر العبارة النظرية، بحيث PA شابو معطاة لدينا من معطيات التمرين وتساوي 55% وتساوي 0.55. لاحظوا معي عند التعويض في مجال الثقة يجب التعويض ب 0.55 وليس ب 55%، وإلا سوف تتحصلون على نتائج خاطئة. PA شابو معطاة U ألفا على 2 تساوي U 0.025. هذه قيمة معروفة للقانون الطبيعي، تناولناها في عديد من التمارين السابقة، هي 1.96. طول العينة أن يساوي 205. فلنقوم الآن بالتعويض العددي في عبارة IPA. إذا تساوي 0.55 زائد ناقص 1.96 جذر 0.55 في 1 ناقص 0.55 تقسيم جذر 250. النتيجة تكون 0.55 زائد ناقص 0.061 وبالتالي مجال الثقة ل PA هو ينطلق من 0 الحد الأدنى 4 8 8 6 إلى غاية الحد الأعلى للمجال هو 0.6113. نقوم بكتابة هذا المجال على شكل نسبة مئوية. IPA تنطلق من 48.86% إلى غاية 61.13%. وكملاحظة يجب التنويه بها أنه عند التعامل مع النتائج التي ستكون فيما بعد عبارة عن نسبة مئوية يجب أخذ بعين الاعتبار 4 أرقام وراء الفاصلة. هكذا عند التحويل إلى نسبة مئوية سوف نتحصل عندها على نسبة تقريب مقبولة برقمين وراء
الفاصل. نذهب الآن إلى السؤال رقم 2. أين يطلب منا نفس السؤال، بحيث يطلب منا حساب IPA إذا كانت طول العينة، أو إذا كان طول العينة هو 1000 عند نفس نسبة المخاطرة أو عتبة المخاطرة اللي هي 5%، أي أن أرفع 2 هي 0.025. هو نفس السؤال السابق، فقط عند التعويض عند IPA يساوي 0.55 زائد ناقص 1.96 جذر 0.55 في 1 ناقص 0.55 تقسيم الجذر. ما يتغير فقط ما هو في الجذر. الآن في مكان 250 نعوض ب 1000، والنتيجة هي 0.55 زائد ناقص 0.0307. النتيجة تكون عبارة عن مجال الثقة ينطلق من 0.5193، وفي الحد الأعلى هو 58.0. العفو، ليس 58 بدون بالفاصلة، وبعدها ننتقل للنسبة المئوية 0.5807. إذن الكتابة النهائية للمجال على شكل نسب مئوية، مجال الثقة ل PA ينطلق من 51.93% إلى غاية 58.07%. كذلك نقوم بالتسطير. الآن نذهب إلى ما يمكننا تعلمه من هذا التمرين أو استنباطه أو استنتاجه. لاحظوا معي جيدا. في السؤال الأول أخذ لونين. في السؤال الأول كان عندنا طول العينة هو 250. كان مجال الثقة ينطلق من 48.86% إلى غاية 61.13%. هذا هو مجال الثقة للمترشح ألف في حالة طول العينة يساوي 205. ننتقل إلى في حالة السؤال الثاني. طول العينة كان 1000، ومجال الثقة انطلق حينها من 53 فاصل أو العفو 51.96% إلى غاية 58.07%. هذا هو مجال الثقة. لو أخذنا بعين الاعتبار ما يلي، أن نسبة النجاح في الانتخابات هي 50%. نسبة النجاح في
الانتخاب. في حالة السؤال الأول، عندما كانت الدقة ناقصة في تعيين مجال الثقة لأن طول العينة كان صغيرا نسبيا حولها، كان مجال الثقة ينتقل من 48.8% إلى غاية 61.13%. إذا PA كان يتجول في هذا المجال الأخضر. إذا كان بإمكان المترشح أن يتحصل على 42.8%، وبالتالي يخسر الانتخابات. في حالة السؤال الثاني، لما زاد طول العينة إلى 1000، نسبة الدقة زادت، أي أن هامش الخطأ نقص، فأصبح المجال أكثر ضيقا، وبالتالي هناك إمكانية أو ثقة ب95% على أن المترشح A سوف يتحصل على النسبة بين 58.07% كحد أعلى و 51.96% كحد أدنى. وبالتالي هنا كينا نكون متأكدين بدرجة 51% على أن المترشح سوف يفوز بالانتخابات، لأن مجال الثقة بأكمله يتموضع بعيدا فوق وبعيدا عن نسبة النجاح اللي هي 50%. هنا انتهى التمرين.